السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. لابد انكم عرفتوا بلي زادونا شهر اخر ديال الحجر الصحي، وهذا الشيء غيخليكم تشوفوا بزاف ديال الفيديوهات ديالي ان شاء الله في هذا الشهر. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الحاجه اللي تيسولوني عليها بزاف الناس، بما انني انا خدام في هذا المجال ديال التصوير الفوتوغرافي، اللي هي عفاك شي ابليكاسيون قادو بها التصاور. يعني شنو هما لي زابليكاسيون نقدر نقاد بهم التصاور في التليفون. اليوم غادي نهضر لكم على ثلاثه ديال لي زابليكاسيون غنرتبهم لكم، يعني من السهله بالنسبه لي انا، من السهله للصعيبه. وهاد لي زابليكاسيون راه فابور يقدر يستعملهم اي واحد، سواء كان تيفهم في الايديتين وفي الفوتوغرافي ولا ما تيفهمش كاع، يعني المعلومات ديالو قليله. اول ابليكاسيون غندوي لكم عليها هي فيسكو. فيسكو هي واحد الابليكاسيون اللي تقدر تصاوب بها لي فوتو ديالك، هي راه غراتويت فابور، سواء في البلاي ستور ولا في الاب ستور. تقدروا تيليشارجيوها وتخدموا بها. دابا تابعوا معايا هنا في السكرين ديال التليفون. ندخلوا لفيسكو. هذه هي فيسكو، هذه هي الانترفاس ديالها. باش ندخلوا تصويره جديده من الجاليري ديال التليفون، كنزيدوا هذا البوطون ديال زائد امبورتي، كنختاروا التصويره اللي حنا بغيناها، كنديروا لها امبورتي. اي فوالا غادي تولي التصويره عندنا دابا كاينه في فيسكو. باش هاد التصويره ندير ليها التعديلات اللي انا بغيت، كندخل هذا البوطون الكحل، كنكليكي عليه. هنا كيعطيني لي فلتر اللي عندهم كاملين. هما ماشي كاع لي فلتر فابور، الا رديتو البال دوزتو على اليسار راه غتلقاو بزاف ديال لي فلتر اللي خصك تخلص عليهم باش تقدر تستعملهم، ولكن انا كنصحكم تستعملوا هادو اللي فابور، راه مزيانين وكثار. وتقدر هادوك لي فلتر براسهم تنقص عليهم ولا تزيد عليهم. انا نوريكم انا دابا كيفاش. انا كيعجبني هاد بي 5 مثلا. هاد البي 5 الا بغيت نقص من الحده ديالو ولا نزيد، كنكليكي على الفلتر، كيعطيوني واحد السلايد اللي نقدر نحرك به كيف بغيت، نقص من الفلتر ولا نزيد فيه. الا عجبتني الصوره مزيان، الا ما عجبتنيش نقدر نزيد مازال نعدل عليها من هذه البلاصه. هذه كاينه ليكسبوزيسيون، كونتراست، نزيد الضوء نقصو، نقدر نزيد الكونتراست، كاين بزاف ما ندير. واللي زوين بزاف في فيسكو هو انه تقدر تسجل الصوره ديالك حسب الحجم ديال لي بوست ديال انستغرام، مثلا على حساب ستوري ولا على حساب بوست. هنا من هاد اجيستي، الا رديتي البال راه كاين لتحت بزاف ديال لي فورم، كاينه كاري، كاينه يعني ستوري، كاين بزاف. كتختار انت اشنو بغيتي، واش بغيتي تحطها في ستوري ولا فين ما بغيتي. كتقاد الصوره ديالك كيف انت بغيتيها، وكدير اوكي سويفون. الصوره هي كيعطيك هنا انغيستريها في التليفون وبوبليي سور فيسكو. انا ما كنبوبلييش سور فيسكو، كنسجلها في التليفون. فاش كنسجل في التليفون كندير لهاد البوطون هذا ديال اكسبورتي، كنكليك عليها وتانغيسترها في التليفون. هذه كانت اول ابليكاسيون اللي هي فيسكو. هي سهله بزاف للناس اللي ما بغاوش يدخلوا بزاف في التفاصيل ديال شي ابليكاسيون اللي معقده، كنصحكم بها. ثاني ابليكاسيون اللي بغيت نوريها لكم اليوم هي سناب سيد. سناب سيد هي واحد الابليكاسيون ديال جوجل، يعني هي فابور 100%. تقدر تدخلها للتليفون ديالك. اصلا الا كنتي عندك الجيميل راه باغ ديفو عندك كتكون عندك في الدرايف، يعني تقدر تصاور اللي في الدرايف من سناب سيد ديريكتومون، ولكن من الاحسن تيليشارجيها عندك. سناب سيد زوينه بزاف، يعني الانترفاس الجرافيك ديالها كيف ما كتشوفوا ساهله بزاف. الا بتدخل الصوره كيعطيوك اول حاجه كتشوفها هو كيقول لك دخل الصوره اللي بغيتي تصاوب. كتدخل الصوره كيعطيوك تيليشارجمون، ولا رديتو البال هنا راه كيعطيوك ديال الدرايف، يعني كيعطيوك الصور تقدر تجبد من الدرايف الا كنتي مسجلهم، ولا من جوجل فوتو ولا من التليفون. انا غادي ندخل لهذا الدوسي مثلا ديال تيليشارجمون، ولا ندخل مثلا ريسون، يطلعوا لي لي فوتو. ندخلوا لنفس الفوتو اللي حنا صاوبنا، ندخلوا ليها حتى هو نفس الشكل، تيعطيك لي فلتر، غير هو شويه زايدين شويه على فيسكو، كثار شويه على ديال فيسكو، وتقدر تبدل فيهم حتى هما بنفس الشكل. كتختار اللي بغيتي. واللي زوين في سناب سيد هو فيه بزاف ديال الحوايج اللي يقدروا يعاونوكم. ها هما هادو كيف ما كتشوفوا، كاين لي روتوش، كاين ديتاي لي كور، كاين كوريكسيون. الا كنتي مثلا عندك شي جرحه ولا شي حاجه، شي وسخ في التصويره، ولا بغيتي تحيدو من كوريكسيون. بالنسبه للناس اللي تيديروا الاش دي ار كاين حتى هو.
كاين بزاف هنا. كاين ممكن تزيد تكست، ممكن تكتب، ممكن دير لي كادر. الناس اللي عزيز عليهم يكادريو لي فوتو كاينين دي كادر زوينين بزاف، مثلا بحال هذا ولا هذا، تبان التصويره ستيلي شي شويه. المهم هذا واعر سناب سيت بزاف كنصح الناس يستعملوها، لانها فيها بزاف ديال لي بارامتر اللي تقدر تستعملهم اكثر من فيسكو. و تاكسبورتي التصويره بواحد الكاليتي عاليه جدا، تاكسبورتيها، تكليكي على اكسبورتي، تدير لها انغيستري ولا تدير لها اكسبورتي كيف ما انت بغيتي. كتاخذ واحد شويه الوقت للاكسبور، ولكن زوينه بزاف وفعاله. سناب سيت انا صراحه كنستعملها، هي اللي كنستعمل بزاف، وكنصح كاع الناس اللي كيقلبوا انهم يكدوا تصاورهم يخدموا بهاد لابليكاسيون. ثالث ابليكاسيون غادي نشارك معكم هي لايتروم. لايتروم هي واحد لابليكاسيون ديال ادوبي اللي معروفه عليها كتخرج دي بروغرام ديال المونتاج ديال الصوت، ديال الصوره، ديال تعديل الصور، منهم فوتوشوب ولايتروم معروفين في البيسي بالنسبه لي فوتوغراف. دابا انا جبت لكم لايتروم، ادوب لايتروم ديال التليفون، كاينه في الاب ستور، كاينه في البلاي ستور، تقدروا تيليشارجيوها. واعره بزاف، كتعطي تصاور، اكسبورتي تصاور بواحد الكاليتي عاليه جدا. غندخلوا للايتروم، هذه هي الانترفاس ديال لايتروم. كنقدروا نزيدوا تصاور من هاد ليكون التحتانيه اللي فيها تصويره، واحد ليكون ديال التصويره، واحد العلامه ديال زائد. هنا كتعطيك لي دوسي ديال لاباري، لي دوسي اللي عندك انت، كتختار الصوره اللي بغيتي. انا اصلا كنت مدخل الصوره اللي بغيت. ملي كتدخل الصوره اللي بغيتي، ما تقدرش تدخل غير وحده، تقدر تدخل بزاف. كتكليكي على الصوره اللي انت بغيتيها، هنا كيعطيوك لي بارامتر اللي تقدر تخدم بهم. انا بغيت نوريكم في الحقيقه جوج الحوايج في هاد اللايتروم. كاين هاد لي بروفيل، كاين بزاف تاع لي بروفيل تقدر تختار فيهم انت تصويره بحال دايرين بحال لي فلتر. كتختار انت الفلتر اللي بغيتي، مثلا الا كليكيتي على هذا راه كتشوف الاختلاف ديال الصوره، بغيتي لي كولور بزاف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه اللي بغيت نوري للناس اللي ما بغاوش يعيوا راسهم يتعلم لا فوتوغرافي ويتعلم الايديتين، كاينه واحد البارامتر بري ديفيني كاينين في الاخر. الا دوزتي سلايدتي لتحت كاين بارامتر بري ديفيني، كاين هنا عاطينك شي وحدين. مي اللي زوين في هذا هو انه تقدر تدخل انت لي بارامتر، تقدر تدخل بزاف ديال لي بارامتر. يعني هما دي فلتر تيصاوبوهم الناس باش انت تقدر تستعملهم بسهوله. كتكليكي عليه كتصاوب لك التصويره ديالك. وهاد لي فلتر هادو كنت دويت عليهم في واحد الفيديو سابق كيفاش تقادهم انت راسك، وغادي نحط لكم واحد اللين في الديسكريبشن باش تقدروا تيليشارجيو هاد لي بارامتر هادو ديال لايتروم موبيل، وتقدروا تيليشارجيو المئات ديالهم وتجربوهم على لي فوتو ديالكم. راه كاينين دي فلتر اللي واعرين بزاف. كانوا هادو ثلاثه ديال لي زابليكاسيون اللي تقدروا تستعملوهم في التليفون ديالكم يعني وتصاوبوا بهم لي فوتو ديالكم. غادي نخلي لكم في الديسكريبشن وين تقدروا تيليشارجيو لي بريسيت ديال لايتروم موبيل. كذلك غادي نخلي لكم السميات ديال لي زابليكاسيون بثلاثه في الديسكريبشن. كنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم، وكنتمنى انني نكون عطيتكم معلومات اللي تفيدكم. حاولت نهضر يعني باختصار و ميم طون نعطيكم بزاف المعلومات في اقصر وقت. شكرا لكم، ونتسناو ان شاء الله في الفيديو الجاي دي زابليكاسيون ديال المونتاج ديال الفيديو. تهلاو في راسكم.